حنان مالكي جالسة هنا غير بوحدك وكتباني طايح عليك الضيم؟ عاد دابا شوية كنتي غطيري بالفرحه على قبل هذاك ال poste الخدمة اللي عطاوك. هانتي قلتيها بفمك مريم، كنت غنطير بالفرحه وكنت بغيت نفرح معايا ماما. انا بغيت نخدم باش نعاونها شوية في مصاريف الدار ونقص عليها الحمل، ولكن هي هادشي كله زايد ناقص عندها. مالكي احنان كتعقدي الامور؟ ياك ماما وافقت لك تخدمي في مكتب الهندسة عند السي كمال، وهذه هي اهم حاجة. انت راكي عارفاها فاش كيتعلق الموضوع بخونا مروان كتنسى الدنيا وما فيها، كتنسانا حتى حنا اللي بناتها. مروان عندها قبل من اي حاجة وقبل من اي واحد. هاد الدار عندنا فيها غير الحضايه. احسن حاجة نديرها نسد عليا هنا في الدوش ونهضر في التليفون على خاطري. الو علي. الو جيهان، اتصلت ليك شحال من مرة وما كتجاوبيش. ما قدرتش نجاوبك، الدار عندنا مقلوبة سفاها على علاها. خويا مروان ما عرفتوش انا زبله دايرها عاوتاني، اما ماما طال عليها الدم اللي جا من جهتها كتعطيه بالمعيور، ما كتخلي فيه غير اللي نسات. هادشي ماشي جديد على مروان، حنا كبرنا في هاد الدرب من ديما وهو كيدير المشاكل. خلينا دابا من مروان، قولي لي اجيهان كتبغيني؟ بطبيعة الحال علي انا كنبغيك وعمري ما بغيت شي واحد من غيرك. حتى انا اجيهان كنبغيك ملي كنا صغار وانتي ساكنة في قلبي، وعمري ما بغيت شي وحده من غيرك. ايوا قول لي امتى غتجي تخطبني من عند دارنا؟ ماما اجيهان عارفاني كنبغيك وحط عليك العين، وانا لمحت ليها شحال من مرة باش نجيو نخطبوك من عند داركم، ولكن ماما مازال ما مستعداش لهاد الخطوة. راكي عارفه الوالد ديالي عاد توفى ومازال ما دارش عليه العام، وهي مازال حزنه عليه. ماماك عندها الحق عالي، الموت ديال باباك مازال ما دار عليه العام، صافي غير خليها على خاطرها، والوقت اللي تكون فيه هي مستعدة مرحبا بكم عندنا. علي بسلامه عليك، انا غنقطع دابا، ما عرفت شكون كيدق عليا في الباب. ياك لاباس ما نخافوش، مالنا على هاد الدقان؟ واقيلا كيحسب ليك هاد الدوش ديالك غير بوحدك، ملي دخلتي ليه ما عاودتيش خرجتي منه. قولي لي شنو كنتي كديري؟ وجديدة عاوتاني هادي، على شنو كيديروا الناس في الدوش؟ انا كنت كندوش. لا باين عليك الدوش وما شعرك ناشف. بغيت نقول كنت غندوش وبدلت الراي ديالي وما بقيتش دوشت، ياك ما كاين شي مشكل في هاد الشيء؟ شوفي وجهك في المراية عامر بالكذوب، انا عارفك كنتي كتهضري في التليفون مع علي. شكون هاد علي اللي كتهضري عليه؟ انا ما كنعرف حتى شي علي. ايوا هذا هو الباطل. انا غنقول لك شكون علي، خو صاحبتك الهام وولد خالتي السعديه جارتنا، عرفتيه دابا ولا نزيدك؟ شنو بغيتي من عندي دابا امريم؟ علاش كتقلبي؟ اري ليا لهنا واحد 50 درهم نمشي بها لل supermarché نشري شي حاجة خاصاني ضروري، وما غنقول لماما والو على هاد الشي اللي بينك وبين علي. واخا امريم انا غنعطيك 50 درهم، ولكن عافاك ما تقولي لماما والو على العلاقة اللي بيني وبين علي. علي ولد الناس وكيبغيني وناوي معايا المعقول وغيجي يخطبني في اقرب فرصة. عماد ها انا هنا. وبارتيه واعرة هادي درتيها العشير، سديت عين وحليت عين وتحطات 10,000 درهم فوق الطابله. ها انت شفتي بعينيك باش تولي تثق فيا وتعترف بالموهبه ديالي في التمثيل. قول لي كي جيتك؟ ما عندي ما نقول، تقنتي الدور ديالك مزيان، ولكن قول لي غير كيفاش درتي حتى قنعتي الوالدة ديالك تعطيك 10,000 درهم في اقل من 24 ساعة، وانا كنعرف باللي الوالدة ديالك صعيبة وما تلقاش يديها في الفلوس. الصراحة الوالدة ديالي صعيبة شوية، ولكن راها حنينه فيا وما كتخسرش ليا الخاطر، واهم حاجة انها كانت خايفة البوليس يجيو يديوني ويدخلوني للحبس. يالله مروان، حرك جيبك وعطيني حقي من هاد العملية، وإلا عاودتي دبرتي على partie وحده اخرى وغنربحوا منها فلوس كثيرة، عول عليا انا معاك العشير في ايتها حاجة. مالك صاحبي على هاد الزربه؟ انا رانا ما غنهربش بالفلوس. قال ليك ما شافوهمش وهما كيسرقوا، وشافوهم وهما كيتحاسبوا.